السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا وياكم في شرح جديد. شرحنا اليوم راح يكون عن اقوى كود خصم في شيئن، اللي هو كود خصم من خلال راح تحصل على خصم 1000 ريال في تطبيق شيئن. لكن قبل ما اشرح التفاصيل وشلون ممكن تحصل على هذا الخصم اللي هو 1000 ريال، اتمنى منك اشتراك بالقناة اولا، تفعيل زر الجرس ثانيا حتى يصلك كل ما هو جديد، كذلك الضغط على علامة اللايك الفيديو كدعم منك لي. شنو هذا الكود اللي من خلاله راح نحصل على خصم 1000 ريال، وشلون ممكن نحصله، وشنو السلع والمنتجات اللي من خلالها نقدر نسوقها من خلال تطبيق شين. كود الخصم اللي هو SBS، هذا له خصم 25% اذا كانت المنتجات اكثر من 1800 ريال، فانت اذا اشتريت ب 4000 ريال سعودي راح تحصل على خصم 1000 ريال سعودي. لهنا وصلنا الى نهاية الشرح، اتمنى كان الشرح مفيد. لا تنسونا باللايك والاشتراك، تفعيل زر الجرس حتى يصلك كل ما هو جديد. شكرا لكم على حسن المشاهدة وعلى حسن المتابعة.